السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. المهم، بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي partager معنا هكا بعض الانشطة اللي كديري مع ولدك ولا انا بحال دابا هكا بعض المرات، يعني في هذا الوقت ديال هاد la période ديال البرد، تقدروا انكم تديوهم des endroits بحال هكا، les trampolines. هذا c'est un parc You Jump، jump jump trampoline، فيه غير des trampolines، وكيجي هو le prix ديالو الا كان l'enfant قل من 6 سنين كتجي 8 اورو ليه و 8 اورو l'adulte اللي كيجي معاه. Sinon à partir de 6 ans 13 اورو ولا 13 اورو الساعه. المهم، c'est un peu cher، ولكن مرة في شحال ماشي مشكل، نديوهم يتلهاو شوية وداكشي. انا جات l'occasion ان ولدي تعرض l'anniversaire، تعرض صاحبو عرضوا l'anniversaire، داكشي علاش صافي قلت نجيب الاخرين تا هما ي profiter يو. اصلا الا جبتي واحد راه كلشي كيبغيش هذا مكان، وقلت علاش لا ما ن partager ش معكم هاد l'idée ان شاء الله. ايوا هذا مكان. وكما راكم كتشوفوا راه الكبار والصغار، راه ماشي même les parents ils peuvent être. ونسيت واحد القضية اخرى، ان لابد تكون la chaussette. الى غتمشيو ليه حاولوا انكم تديو التقشيره اللي كتكون antidérapant. شنو هي antidérapant؟ هادوك اللي ما كيزلقوش يعني، وحيت sinon t'es obligé باش انكم تشريوها في ب 2 euros 50 la paire. هذا مكان، واحد النقطة ما شرتش ليها. نتمنى الفيديو يعجبكم، واخا غتكون غير une petite vidéo. ديما كما كنقول لكم، الطاقة الايجابية وتفاءلوا خيرا تجدوه هو الشعار ديالنا. وان شاء الله يا ربي تدخل عليكم هذه السنة بكل ما هو زوين وكل ما هو حاجة زينة في حياة وليداتكم، وان شاء الله خير يا ربي الحبيب. وكنبغيكم بزاف واحبكم في الله. اسمحوا لي الا غبرت، راه غير الوعكه الصحية اللي هي اللي خلاتني انني نغبر عليكم، وان شاء الله نرجع لكم بطاقة ايجابية ان شاء الله. وراكم عارفين راه الصوت ديالي باقي شويه. المهم، قبلوا عليا وصافي، وتهلاو في ريوسكم حتى شي فيديو اخر ان شاء الله. وخدموا مع وليداتكم ولهيو وليداتكم، واي حاجة زينة ديروها مع وليداتكم. و voilà، ونهار الا كتشوفوا هذا الفيديو بالنهار نهاركم مبروك، الا كتشوفوه بالليل امسية سعيده. السلام عليكم. خليكم ندوركم فيه و ما تزابيوش.